وبركاته. كيفكم شو اخباركم؟ معكم علي اور جيمز امين. طبعا اكيد يعني اكو ناس قايلين شلون ننزل برنامج وصول الشاشة، بس مو قناتي، بكل قناة. يعني مثلا واحد يلعب جي تي اي ويصور اللعبة يقول شلون ينزل، قل تعال اليوم شلون ننزل برنامج وصول الشاشة. هذا شي بسيط، واول شرح عربي مباشر طبعا، مو يعني اكيد اكو اول شرح عربي وشي اني تروح نزل برنامج وشي. لا انا مو تنزل برنامج، تروح على السفارة قبل يطلع لك اول شرح عربي. فاكيد اريد افلح بالمقاطع، ابدي ارجع حياتي الحلوة اللي كل يوم انزل مقطع، لان يجي برنامج وصول الشاشة. اليوم يمكن راح انزل، يمكن اذا محمد موجود راح قد يكون انزل السير هذا الاونلاين. بارحة نفس الوقت نزلت شو اسمه هذا تشويقه، مو تشويقه، هذا يعني الصور مال شو اسمه اعطاني. اكو بعد قادم اكثر، سويت اشياء بعد بس ما لحقت اسوي اضيف له صور. ف اليوم راح اعلمكم شلون تسوون برنامج وصول الشاشة اللي هو هذا. انا دائما اصور بيه هذا. شلون؟ انا حاطه الرابط في الديسكربشن، قصدي في الوصف، في اول بالوصف حاطه هذا الرابط. طبعا ماكو غير تروح على برنامج تنزله، وهذا برنامج تفوت له، هذا لا انا غير شيء مباشر. هذا من في على هذا اول شيء اوقفه، خلينا نسخه. لا مين نسخ، وبعد بس الاي شو اسمه انسخه كله منسوخ. تروح بالسفاري تحطها هنا لصق، ورا ما لصقتها اذهب. ما راح يطلع لك اي برنامج وما راح يطلع لك اي شيء، راح يطلع لك قبل تثبيت تثبته. ورا ما ثبته راح ينزل لك برنامج وصول الشاشة. طبعا اذا طلع لك مثل انا من حالتي يمنع تسجيل في هذا الوقت، ظلت ايام نزلوا عوف شلون ما نقول ايش اسوي. عسى يطلع لك مثلا كنا جينا عسى طلع لي انا ما ادري. هسه نجي مو قبل تصور وتفوت اللعبة لازم عندك هذا شلون الشغلة. تروح للاعدادات، تروح وين يمكن برنامج برنامج زوم. لا مو برنامج زوم، اعدادات. هو عام تحت البرنامج شكو. استغفر الله. كافي إمكانية وصول الذكر. يمكن لا هنا شيء هذا شغلوه. شوفوا شغلوه هذا، بس شغلوه يطلع لكم هذا. هسه أكيد تقولوا شنو هذا فائدته؟ هذا فائدته يخليك شلون تصور الألعاب. إذا تريد تتعلم شلون تسوي مثلا بس الشاشة الرئيسية ليش تحطه هو هذا، ليش تحطه؟ إذا تريد باللعبة تلعب وشي يعني تصور، لازم تحط هذا حتى تطلع اللعبة. لأن إذا تصور اللعبة وهذا ما موجود اللعبة تطلع سوداء ما تطلع يعني. وإذا تيجي توخره وأنت ما جالس تصور دوس على هذا أشي 3 مرات تروح. فرجعنا هون. أنا حبيت صارت اللي سهولة جيت ما حبيتها حبيته. فأتمنى هذا عجبكم الشرح، لا تنسوا اللايك والاشتراك ومع السلامة.